تقولوليش برك مازال ما جربتوش كيكة red velvet مع كريمة الجبن. صراحة بزاف بنينه، وكيما يقولوا تزلق في البلعوم، واحد الخفة واحد البنه ماشي normal. مقادير بزاف سهلة. اول حاجة نسحقوا كاس الا ربع تاع سكر، 4 حبات ولاد الدجاج، la vanille، انا نستعمل pâte pro تعطيني واحد البنه مخالفة. نخلطهم مليح مليح حتى يذوب لي هذاك السكر، وكما راكم تشوفوا غير بال fouet. نص كاس تاع الزيت ونزيد نخلطو. من جهة واحدة اخرى نجيب ربع كاس تاع الحليب، مغرفه كبيرة تاع الخل وشوية ملون احمر، ونحطهم فوق الخليط تاعنا ونخلطوهم. والفارينه ردت لي 9 مغارف كبار فارينه، مغرفه كبيرة تاع كاكاو، paquet ونص تاع la levure chimique، ونحطو تدريجيا ولازم نغربلوهم حتى نتحصلوا على هذه النتيجة. البلاطو 40 على 30 سنتيم، وندخلهم يطيبوا على 170 درجه. كريمة الجبن درت فيها علبة تاع ياغورت طبيعي، نفسها فرماج، نفسها حليب، ونفسها شونتيي. نضربهم مليح بال batteur حتى يتضاعف الحجم تاعها. خرجت لي la génoise تاعي، خليتها تبرد مليح ونقسمها بهذه الطريقة. كما راكم تشوفوا تجي عالية خفيفة بزاف بزاف، روعه يا البنات. وزدت شربتها ذوق الفراوله، يجي بزاف بنين. درت كاس تاع ماء مع شوية تاع هذاك ال sirop. ال fourrage تاع pâte pro خيرت اليوم بذوق la fraise، صراحة جات بزاف بنينه. شربتها، درت لها كريمة من كريمة الجبن طبقه، زدت لها طبقه من ال fourrage، زدت حطيت هذيك الجينواز، زدت شربتها، زدت لها طبقه من الكريمة وخلوها تبرد. انا ما عنديش الوقت، c'est pour ça تمتم درت لها la décoration تاعها، وجات من اروع ما يكون. مع دوكا كاين مناسبات، تقدروا ديروها في عيد ميلاد ازواجكم، تقدروا ديروها هكا السهرة، vraiment تجي بزاف بنينه وخفيفة وما تشد لكمش كامل الوقت، في وقفه ديروها. شهيتكم في الجنه.